شفت الدعامة دي لو جو القضارف، انا ما طالع منها نهائيا، بكون قاعد عشانك انت بس. بندي لك كلمة واحدة، انا هقعد هنا ليك انت بس. يا سلام يا أخي. اكون على طول قاعد جنب بيتكم. هوي يا هوي يا بروف. مالك؟ جو يا قريبك، الحق الحق. انت جادي؟ انا اصلا كنت جاهز. الحق يا قريبك الحق. يلا شنو رجال نزل يا الدعامة جايين، الدعامة جايين، ما بقفوا. شفت؟ اسمع كلامي ولا كلمة. انا ما ممكن انتظر انزل يجي يقتلوا مني ازول، ها يجي يقتلوا ناس بدنا يتقدموا منهم امبارح، ناس بدنا يتقدموا. خليني انتظر. يا ولدك. ما منتظر والله، ما مالك؟ تفهمني تفهمني يا اخي، انا اقول لك دي صاحبك المعاد كابوس الداير منك $200، جايينك جايين في الشارع، قوم يا امشي، انا اعمل شنو؟ انت تعمل شنو؟ انت خايف للدرجه دي؟ لو لمي حاجاتك كده كمل مكالمتك بعدين نتفاهم. الليلة بخيل زماني بخيتة. الو. بعد سمعته ده عندك وش تقول لي الو؟ انا كنت فاكراك اسد لكن طلعت ما راجل. باي. مارك مارك. قالت لي انت ما راجل. انت صوب بلا وجود، انت صوب ما حسن شغلت مع بخيتة، قالت لي انت ما راجل، انا بقول لها ما راجل. اطلع برا اطلع برا. الو، باب شنو؟ مالك مال الباب؟ بخيتة. البلد دي بقت زي عمود الشاورما، وراك نار وقدامك سكين وانت راكب ماسورة لافي في مكانك. آه يا بخيتة، قاسية يا دنيا.